سلام. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اخر حصه عندنا بالنسبه لي سيري نيميريك على القناه ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. اللي ما شافش الحصص فاتين يمشي يشوفهم باش يضبط المسائل ديالو. دونك راه شرحنا الكور اكزاكتومون كان بالنسبه لي سيري نيميريك. بالنسبه لي ديمونستراسيون ما درناهمش، من بعد ان شاء الله نديروهم. الوغ في هاد الحصه الاخيره بالنسبه لي سيري نيميريك غادي نشوفوا واحد ثلاثه د الحوايج. دونك نشوفوا اول حاجه وهي لي سيري دو ريمان. دونك واحد لا تكنيك بالنسبه لي سيري ليغان. ثم غادي نشوفوا لا سيري دو بيرتران، سي تري بيان. ثم غادي نشوفوا البرودوي دو سيري، يعني الضرب ديال دو سيري، سي تري بيان. نبداو باول تيوريم عندنا، قالك سوا ان اون سيري ا تيرم بوزيتيف. عندنا او ان مالها واحد السيري ان تيرم، يعني ان لو تيرم جينيرال وهي او ان بوزيتيف، سي تري بيان. il existe الفا اكبر قطعا من واحد. هاد الفا انت اللي كتجيبها سي سامبلومون، المهم انها تكون اكبر قطعا من واحد، جوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا. طول كو لا ليميت ديال ان كتمشي لبلوس لانفيني ديال ان أس الفا او ان كتساوي لنا زيرو. إلا تحققت هاد القضية هادي كنقولو على لا سيري ديالنا انها كونفيرجون. نفس لا تكنيك إلا لقيت الفا ولكن أصغر من واحد أو تساوي طول كو، فإن لا ليميت ديالها عطاتنا لانفيني، الوغ كنقولو ان لا سيري ديالنا مالها ديفيرجونت. فوقاش كنخدمو هاد لا تكنيك؟ في اغلب لي سيري اللي كيتكتبو على شكل واحد على اف دو اكس. داكشي علاش عندها واحد لا غولاسيون ما بين لا سيري دو ريمان ديال واحد على ان اس الفا، سي تري بيان. الوغ ركز معايا مزيان. الوغ نعطيو لي زيكزومبل باش اننا نضبطو المسائل ديالنا. نعطيو ليكزومبل الاول، راه يقدر يكتبها لك على هاد الشكل، يكتبها لك انها اكسبونونسيال موان ان على ان او كاري. دونك انت تقدر تحولها للكتابه هادي، انت واحد على اكسبونونسيال ان على ان او كاري، سي تري بيان. الوغ هنايا نقولو انه عطينا ان اكبر او يساوي واحد، ان اكبر او يساوي واحد، لان ان امبوسيبل تاخد لنا صفر هنايا، لان واحد على صفر دونك ني با ديفيني. الوغ هنايا شنو غادي ندير؟ نحسب لا ليميت ديالي ديال اش، ديال ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال اكزومبل ان اس الفا فوا اش فوا واحد على اكسبونونسيال ان على ان او كاري، سي تري بيان. انا الا حطيت انا هاد الفا اكزومبل، هاد الفا ايكال دو، اكزومبل ايكال دو، ها هي. دونك انا وجدت il existe، وجدت الفا، دونك ها هي دو مالها اكبر من واحد. مزيان. الا لقيت لا ليميت ديال هادي انها كتساوي زيرو، غادي نقول اون ديريكتومون ان هادي كونفيرجونت. الوغ هنا هادي انا عرفتها، علاش عرفتها انها كونفيرجونت؟ لان غادي نختار هادي بهادي، غتبقى لنا واحد على اكسبونونسيال ان، واحد على بلوس لانفيني تعطينا زيرو. دونك الا عطاتنا زيرو دونك نستنتجو ان هادي كونفيرجونت، سي تري بيان. يقدر واحد يعوضها بثلاثة بربعة بخمسة، المهم انه باش ما عوضتي دونك هادي، هاد الفا هادي باش ما عوضتيها، ها هي الفا، هي المهم انها تكون هاد الفا هادي باش انها تخرج لنا هادي كتساوي لنا زيرو، هي تكون هاد الفا اكبر قطعا من واحد. مزيان. الا كانت الفا اكبر قطعا من واحد دونك راه غادي تخرج لنا انها كونفيرجون. دونك بوغ الفا بوغ توت كيما كانت، ها هي كيما كانت الفا اكبر من واحد فان لا ليميت ديال هادي ديما كتساوي زيرو، دونك كتقدر تيستي عطاتك ديما ايكال زيرو. الوغ نعطيو اكزومبل اخر. الوغ اكزومبل اخر نقولو اكسبونونسيال ان على ان، صافي. الوغ غادي نقدرو نكتبوها على شكل ياك واحد على ان اكسبونونسيال موان ان، سي تري بيان. الوغ ركز معايا هنايا، غادي نحسبو لا ليميت ديال ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال ان أس الفا فوا واحد على، ولا نخليوها بحال هكا، نديرولها بحال هكا فوا اكسبونونسيال ان على ان باش تبان لنا التكنيك. دونك هنا أس الفا، سي تري بيان. هنايا شنو كنعرفو؟ حنا كنعرفو ان ليكسبونونسيال ديما كيغلب الان، صافي، ديما كيغلب الان. هادشي قريناه في هذاك في الباكالوريا، يعني نجي نحسبو لا ليميت دونك غتعطينا بلوس لانفيني، سي تري بيان. دونك هاد الفا هادي الا عوضتها اكزاكتومون بواحد، هاد الفا الا عوضتها بواحد غتمشي هادي مع هادي، غتبقى لنا لا ليميت ديال ان ديال اكسبونسيال بلوس لانفيني تعطيك بلوس لانفيني، سي تري بيان.
صافي. يعني ان هذه مالها الفا باش عوضناها بواحد، وواحد مالو اصغر او يساوي واحد، دونك مالها لا سيري ديالنا فانها ديفيرجون. سي تري بيان. كاين واحد اخر غادي يقولك انا بغيت نعوضها بواحد اكزومبل، انا بغيت نعوضها بناقص واحد. وي صحيحه. الا جينا نشوفو هادي شنو غتعطينا؟ غتعطينا لا ليميت ديال ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال ليكسبونونسيال اكس. هذا الا هبط يولي ان، يعني ان او كاري. شكون اللي كيغلب هنايا؟ ليكسبونونسيال، يعني هذه بحال الا كونستانت، يعني ان هذه تساوي لنا بلوس لانفيني. سي تري بيان. واحد غادي يعوض باش بناقص جوج. الوغ الا عوضنا بناقص جوج غتعطينا هنايا اوس 3، غتبقى بلوس لانفيني ناقص 3 اكسيتيرا اكسيتيرا ديما بلوس لانفيني. الوغ فاش كتعطينا بلوس لانفيني وكنعوضو بالفا قل من واحد فانها ديفيرجون. يعني هذه ديما صحيحه، نديرو الفا ديما صحيحه كتساوي لنا بلوس لانفيني بوغ توت الفا اصغر او يساوي واحد، كيما كانت هاد الفا هي بوغ توت الفا اصغر او يساوي واحد، دونك هذه راه ديفيرجون. اصلا حنايا هادي راه بوغ توت كيما كان. انت راه غير قالك اكزيست، جبد لي غير اكزومبل واحد بحال قلتي الفا ايكال ناقص جوج، صافي راه كتقول له انها ديفيرجونت ولا كونفيرجونت اكسيتيرا على حساب لا تكنيك اللي خدمت. صافي. الوغ نمحيو نزيدو اخر اكزومبل بالنسبه لهاد الحاله. الا عطانا اكزومبل السيري ديال واحد على راسين دو ان على ان بلس 1. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو غادي نديرو؟ غنحاولو نحسبو لا ليميت ديال ان كتمشي لبلس لانفيني. ان غنضربها فاش؟ في 4 على 3 اكزومبل هانتا فوا واحد على راسين دو ان على ان بلس 1. دونك غنجي نحسب انا ليميت 4 على 3 مالها؟ 4 على 3 راه كبر من واحد. مزيان. دونك ها هي الفا كبر من واحد. الا كانت الفا دونك خاصني نلقى لا ليميت كتساوي زيرو. الا لقيت زيرو والفا كبر من واحد دونك هادي راه كونفيرجون. سي تري بيان. دونك انايا هادي شنو كتساوي؟ غادي نكملو. كتساوي لنا لا ليميت ديال ان طونفيغ بلوس لانفيني ديال ان 4 على 3 فوا ان ناقص واحد على جوج. صافي. منين جبنا هاد ناقص واحد على جوج هي هادي لو غاسين دو ان. غاسين دو ان راه هي واحد على جوج، وحيت هذا طلعناه الفوق غيولي ناقص واحد على جوج نتاع ان زائد واحد. دونك شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت ديال ان بلس لانفيني. دونك هنا الا وحدنا المقام دونك هي 6 تحت 6، يعني هنا نضربو في جوج 8 ناقص، دونك باش تعطينا 6 نضربو في 3 وهنا 3 عفوا 3 في جوج يعني 6. دونك هنايا تعطينا 5 على 6. دونك هنايا ان غتعطيك 5 على 6 على ان بلس 1. سي تري بيان. دونك هنايا لا ليميت نحسبوها في البلوس لانفيني، يعني غادي نهزو اكبر دوغري الفوق واكبر دوغري لتحت. دونك هنايا تعطينا لا ليميت ديال ان بلس لانفيني ديال ان 5 على 6 مقسومة على ان. سي تري بيان. هاد ان الا طلعناها الفوق غتعطيك لا ليميت نتاع ان كتمشي بلس لانفيني ديال ان 5 على 6 ناقص واحد. سي تري بيان. دونك 5 على 6 ناقص واحد وهي 6 على 6، دونك تعطيك ناقص واحد على 6، يعني هادي تعطيك ناقص واحد على 6. ها هي ناقص واحد على 6. سي تري بيان. دونك هادي شنو تساوي لنا؟ دونك تساوي لنا لا ليميت ديال ان طونفيغ بلس لانفيني ديال واحد على ان أس واحد على 6. دونك هنا نجي نعوضو بلس لانفيني تعطيك واحد على بلس لانفيني زيرو. دونك حنا عطاتنا زيرو و الفا اللي اختاريناها كتساوي 4 على 3 مالها كبر من واحد، دونك تحققنا الشرط الاول. دونك هذه مالها كونفيرجون. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو لا سيري دو بيرتران. Alors, شنو كتقول لنا série de Bertrand? Alors, on a appelé série de Bertrand la série de termes général اللي كتكتب على شكل. Alors, اللي كتكتب على شكل لا سيري ديال واحد على n أس ألفا فوا log د n أس بيتا. سي تري بيان. هادي كتسمى série de Bertrand. Alors هنايا إلا كانت ألفا وبيتا هما اللي كيتحكموا لنا في واش كونفيرجونت ولا ديفيرجونت. كنبداو ديما بالفا هي الاولى. الا كانت هاد الفا هذا اكبر من واحد، يعني عطاتنا جوج 3 4 5 6 اكسيتيرا، كنقولوا اون ديريكتومون انها كونفيرجونت. مزيان. لقينا هاد الفا هادي انها كتساوي واحد، لقيناها اصغر من واحد، كنقولوا ديفيرجونت.
صافي. لقيناها اكبر من واحد كنقولوا كونفيرجونت، لقيناها صغر من واحد كنقولوا ديفيرجونت. في الحاله فاش كنلقاو الفا كتساوي لنا واحد، هنايا كنمشيو نشوفوا هاد بيتا. هاد بيتا الا كانت كبر من واحد راها كونفيرجونت، هنايا كنقولوا كونفيرجونت. سي تري بيان. هانتوما الفا اكبر من واحد فانها كونفيرجونت، الفا كتساوي واحد اي بيتا كتساوي اكبر من واحد فانها كونفيرجونت. فوقاش كتكون ديفيرجونت؟ اذا كانت الفا قل من واحد. الوغ نعطيو لي زيكزامبل. دونك نمحيو هادشي. اكزامبل، عندنا واحد لا سيري ديال ان لين دو ان. سي تري بيان. الوغ هادي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا السيري ديال واحد على ان موان زان على لين دو ان. الوغ شنو كنلاحظوا؟ اول حاجه عندنا الفا هي ناقص واحد بلا ما نشوفو بيتا، بما انها قل من واحد راها اون ديريكتومون راها ديفيرج. دونك شي حاجه بسيطه بزاف بلا ما نخدمو دوك لا تكنيك والاختبارات اللي شفنا في الحصص الفايتين. صافي. دونك حيت انا دونك كنمحيو نشوفو اكزومبل اخر. يعني اكزومبل عطانا ان دو ان على ان او كاري. اكزومبل. دونك هنايا غادي نشوفو لا سيري ديال واحد على ان او كاري لين دو ان. اشنو كنشوفو هنايا؟ كنشوفو الفا. عندنا الفا ايكال 2. دونك هنايا 2 اكبر من واحد، ها هي. دونك هادي مالها؟ فانها كونفيرجونت بلا ما نخدمو حتى تكنيك. سي تري بيان. نشوفو اكزومبل اخر. اكزومبل اخر الى عطانا اكزومبل لا سيري ديال ان مقسومه على ان لين دو ان او كاري. صافي. دونك هادي كتعطينا لا سيري ان نقدروا ننزلوها، يعني تعطينا واحد. هادي او كاري مع او كاري، يعني دونك هنا ان وهنا ان او كاري لين دو ان او كاري. دونك او كاري مع او كاري غتمشي غتبقى لنا واحد. دونك سي تري بيان. في هاد الحاله شكون اللي كنلاحظوا ان الفا في هاد الحاله سوات لنا واحد. هنا شنو خاصنا نشوفو؟ خاصنا نشوفو بيتا. دونك بيتا شحال سوات لنا؟ جوج. دونك بما انها سوات لنا جوج دونك راه اكبر من واحد. دونك هذه فانها كونفيرجونت. دونك هذه فانها كونفيرجونت. سي تري بيان. ولكن في بعض الامتحانات هو ما كيعطيكش باينه بحال هكا. صافي. انت خاصك ديرها، خاصك دير لو ايكيفالون ديالها. صافي. اكزومبل. نعطيو ليكزومبل. ليكزومبل الاول بحال عطاك اكزومبل بحال الين دو ان على ان او كاري زائد واحد ولا زائد 5 ولا زائد كيلكون بحال هكا. صافي. انت اش كدير؟ اول حاجه عندك ان الين دو ان على ان او كاري بلس 5. هادي راه ايكيفالون دو فوازيناج بلس لانفيني. هانتا بلس لانفيني يعني طون فيغ بلس لانفيني راها الين دو ان على ان او كاري. ياك حيت عندنا حنايا من ان للانفيني. دونك علاش درنا هنايا الين ان على ان؟ كنهزو اكبر دوغري الفوق واكبر دوغري لتحت. دونك هادي راه هي كتيكيفالي. هادي الا كانت كونفيرجونت هادي راه كونفيرجونت، هادي الا كانت ديفيرجونت هادي راه ديفيرجونت. صافي. دونك حنا كنخدمو عاوتاني على هادي. هانتا لا سيري ديال الين دو ان على ان او كاري. سي تري بيان. الوغ شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا سيري ديال واحد على ان او كاري الين دو ان موان زان. دونك هنايا شنو كنشوفو؟ كنشوفو الفا. الفا مالو؟ كيساوي جوج. الا كان كيساوي جوج راه كبر من واحد. دونك هادي راه كونفيرجونت. سي تري بيان. نعطيو عاوتاني اكزومبل اخر. الوغ اكزومبل بحال لي سيري. هاهي لا سيري ديال ان على ln دو ان فاكتوريال كل او كاري. سي تري بيان. حنا كنعرفو ان ln دو ان فاكتوريال ياك، حيت كنقولوا ان ان طون فيغ بلس لانفيني فان هادي كتيكيفالي لنا ان ln دو ان ان دو ان ln دو ان، يعني نقدروا نروبلاسيوها هنايا. دونك هاد لا سيري هادي راه كتيكيفالي لنا ان مقسومه على ان ln دو ان. وما نساوش هادي روبلاسيناها بهادي وهادي او كاري. هانتا او كاري. دونك هادي هي اللي شفنا دابا شويه. دونك غتولي عندنا لا سيري ديال ان على ان او كاري ln دو ان او كاري. او كاري مع هادي غتمشي. دونك عندك الفا ايكال واحد بينما بيتا كيساوي لنا جوج. الا ساوى لنا بيتا جوج دونك كبر من واحد. دونك هادي مالها كونفيرجونت. سي تري بيان.
صافي. ايوا ركزوا لنا في هاد لو بوين هادي. دابا غادي نمشيو لا برودوي دو سيري. لا برودوي دو سيري كيفاش غنحسبوه؟ سي سامبلومون عندنا او ان و في ان دو سيري نيميريك. الوغ الا بغينا نحسبوا لا برودوي ديالهم وهي دبل في ان، اشنو كتساوي دبل في ان؟ وهي ها هي دونك لا برودوي دو سيري او ان و في ان اي اون سيري دو دبل في ان، يعني لا تيرم جينيرال. هذا راه التيرم جينيرال هو او بي على في ان ناقص بي. صافي. نعطيو اكزومبل، نقولوا ان او ان كتساوي لنا 1 على 2 ان ياك، و في ان كتساوي لنا اكزاكتومون حتى هي 1 على 2 ان. صافي. هادو لو تيرم جينيرال ديال لي سيري. اما لي سيري غنديرو لي سيري هكا. سي تري بيان. يعني دبل في ان شكون هي؟ دبل في ان اشنو كتساوي لنا؟ هي هادي مع هادي. هي اش؟ هي لا سيري مناش من بي ايكال 0 حتى الان ديال اش؟ ديال او بي. او بي يعني 1 على 2 بي. سي تري بيان. فوا اش؟ فوا في ان موان بي. شكون هي؟ ها هي في ان، يعني هاد ان باش نروبلاسيوها ب ان موان بي. ها هي ان موان بي فوا 2 ان موان بي. سي تري بيان. إلا جينا نحسبو هادي فإنها لا سيري ان حيت بي إيكال 0 ديال اش؟ دونك هادي مع هادي، شوف معايا شكون غادي يمشي؟ غادي يمشي بي، يعني غتبقى 1 على 2 ان. سي تري بيان. ولكن هذا شنو هذا؟ هذا سي اون سيري. ركز معايا، شكون هو لو فاريابل هنا؟ هو بي. بي هو اللي كيتعوض، هو لو كونتور. صافي. يعني نعوضو بصفر بواحد ما كاينش، يعني حتى نعوضو بصفر بواحد بجوج بثلاثة بربعة تبقى 1 على 2 أس ان زائد 1 على 2 أس ان. شحال من مرة؟ من صفر ل ان، يعني ان بلس ان، يعني ان بلس ان مرة. ياك غادي نضربوها في هادي، يعني 2 ان. سي تري بيان. صافي. فهمتوا لا تكنيك ديال هادي؟ ها نتوما لا سيري ديال ان ديال بي ايكال 0 ديال 1 على 2 أس ان اشنو كتساوي؟ غنعوضو بي بزيرو، ما كاينش بي، دونك غتعطينا 1 على 2 أس ان ياك، زائد لان لا سوم بي غنعوضوها بواحد ما كايناش بي، يعني 1 على 2 أس ان زائد اكسيتيرا، زائد حتى شحال من هنايا. ها بدينا من الزيرو حتى الان 1 على 2 ان، يعني شحال من مره هنايا عاودنا هذه هي ان بلس ان. هاد ان بلس ان اللي عاودنا نقدروا نكتبوها على شكل 1 على 2 ان فوا ان بلس ان. دونك هاد الكتابه هذه كامله. دونك داكشي درنا هنايا. سي تري بيان. حنا لقينا دبل في ان. شتي دبل في ان كيفاش كتحسب؟ الوغ راه كاين الفرق، ماشي دير نتا ان في ان دونك هادي في هادي، لا ما تخرج لك. دونك ها هو لا برودوي دو سيري، عقلوا عليها. صافي. دبل في ان حنا حسبناها. الوغ نكملوا لا ديفينيسيون. دابا عرفنا نحسبوا البرودوي بعد لا غولاسيون هادي. دابا غادي نشوفوا لا تيوريم ديالنا. الا كانت او ان و في ان سون ابسولومون كونفيرجون، كما كنلاحظوا ان هادو ابسولومون كونفيرجون، يعني هاد لا سيريات هادو فانهم ابسولومون كونفيرجون. هانتوما alors هنايا عندك او ان absolument convergente وهذه absolument convergente. alors فإن W يعني هذه، فإن ها هي W اللي غتساوي لنا لا سيري ديال n بلس 1 على 2 n ياك، اي كونفيرجونت حتى هي absolument convergente. دونك حتى هذه راه كونفيرجونت او ما يسمى ب absolument convergente. صافي. absolument convergente يعني راه كونفيرجونت. سي تري بيان. الوغ فانها كونفيرجونت هذه هي لا تيوريم ديالنا، خاص تكونوا ضابطينها. اشنو قال لك؟ الا كانوا هاد جوج كونفيرجونت راه البرودوي ديالهم كونفيرجونت. صافي. الوغ ونقدروا نحسبوها، يعني هذه نقدروا نحسبوا النتيجه ديالها. كيفاش نحسبوا النتيجه؟ شحال كتساوي؟ راه كتساوي البرودوي ديال هذه فوا هذه، يعني اش؟ يعني لا سيري ديال ان بلس 1 على 2 ان اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا لا سيري اللي عندنا الاولى هي هذه، ها هي، يعني غتساوي لنا لو سيري لانفيني ديال ان ايكال 0 ديال 1 على 2 ان، ها هي، وغادي نضربوها في لا سيري الاخرى ان كتساوي 0 ديال 1 على 2 ان. صافي. مزيان. كيفاش نحسبوا هادو ساهلين. هادو عباره على سيري جيومتريك. كنعرفوا ان لي سيري جيومتريك كنعرفوا نحسبوا لا سوم ديالهم. صافي. نمحيو هادشي. الوغ كنعرفوا ان ها هي، دونك قلنا 1 على 2 لكل أس ان ديال ان ايكال 0 حتى لانفيني. كنعرفوا ان هادي سي ان سيري جيومتريك، دونك لا سوم ديالها، دونك هادي شنو غتساوي لنا؟ هاد لا سيري
فإنها كتساوي لنا لو تيرم لا بروميير تيرم اللي ما شافش الحصة الأولى يمشي يشوفها. فإنها كتساوي لنا البروميير تيرم. شكون هو البروميير تيرم؟ غنعوضو بالزيرو، يعني غتعطينا واحد. لا بروميير تيرم هو واحد مقسوم على اش؟ على واحد ناقص لا غيزون. لا غيزون هو واحد على جوج. سي تري بيان. دونك هادي تعطينا واحد على دونك واحد على جوج، دونك تعطينا جوج. سي تري بيان. دونك هادي عطاتنا جوج، يعني هادي شنو تعطينا جوج فوا، وهادي راه لا ميم شوز فوا جوج يعني ايكال 4. دونك احنا حسبنا هادي دبليو في ان شحال عطاتنا 4 اكزاكتومون 4. كيفاش نحسبوها؟ سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد الحصه هادي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في كور جديد بالنسبه للاناليز.